السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا جماعة معانا النهارده تويوتا كورولا 2012 من معرض الحاج وائل العزازي. طبعا السيارة من خلال صفحة متغمر جروب لاستيراد السيارات على الفيسبوك. ان شاء الله تعالى اللي مش متابعنا على متغمر جروب لاستيراد السيارات على الفيسبوك ان شاء الله يقدر يتابعنا. سيارة 2012. بنشكر طبعا مكتب الرؤى للتخليص الجمركي في السويس على المجهود الجبار اللي بيبذلوه ان شاء الله لتخليص السيارات في المينا. نتفرج مع بعض على السيارة 2012 بحالة ممتازة. ألف مبروك صاحب السيارة من متغمر الدقهلية. طبعا ده شكل السيارة، كشافات شبورة ما شاء الله بحالة ممتازة يا جماعة، بسم الله ما شاء الله. سيارة بحالة ممتازة زي ما احنا شايفين، جونوت سبور، بسم الله ما شاء الله، حاجة ممتازة. طبعا ده شكل السيارة. كمان معانا حساسات خلفية. بنبارك طبعا للأستاذ خيري من متغمر الدقهلية، وطبعا السيارة من خلال متغمر جروب لاستيراد السيارات على الفيسبوك. بنشكر طبعا مكتب الرؤى للتخليص الجمركي في السويس، معرض ملك الحلويات الحاج وائل العزازي. طبعا شكر خاص لشركة شرق الدلتا، الشركة المحترمة في المواعيد والتسليم. هنشوف كده مع بعض بسم الله ما شاء الله. طبعا 4 ازاز كهرباء center lock، تحكم ازاز زي ما قلنا. طبعا فلتو الباب الامامي، مسامير الباب خلفي، مرايات كهرباء، كشافات شبورة، security، تحكم steering، طبعا عداد digital، عداد 107,000 كيلو digital. ده شكل التكييف، فتحات التكييف ما شاء الله. ده شكل السيارة من جوه 2012. سيارة جميلة، سيارة جديدة، سيارة من الحالات الكويسة جدا. كمان نشوف الباب الخلفي ناحية اليسار. هنا طبعا قفل امان للاطفال، سيليكون الباب، سيليكون الفابريكا، حالة الباب معانا. كمان الصالون من جوه بسم الله ما شاء الله زي ما احنا شايفين. كمان الباب الخلفي ناحية اليمين، قفل امان للاطفال، سيليكون الباب، سيارة فابريكا ما شاء الله. كمان الباب الامامي ناحية اليمين. ده شكل الصالون من جوه، مسامير الباب الخلفي، مسامير اللي تحت، كمان مثبت سرعة. السيارة معاها 3 مفتاح للوكالة، 3 مفاتيح وكالة، مثبت سرعة، تحكم في الطارة. ده كمان شكل الموتور معانا. هنا الدينامو، طبعا الاي بي اس، هنا مسمار الرفرف مش مفكوك نفس الشيء، والكبوت، ده الحوض. بسم الله ما شاء الله. طبعا مسمار الرفرف الناحية التانية كمان مش مفكوك، مسمار الكبوت الناحية التانية. نشوف كمان فليتو الكبوت. كمان مسامير الشنطة زي ما احنا شايفين مفيش مسمار مفكوك قدامنا، سيليكون الشنطة الناحية التانية كمان مسامير الشنطة وسيليكون الشنطة، كل حاجة الحمد لله بوضع الوكالة. كفر الشنطة، شوف هنا حوض الشنطة زي ما احنا شايفين كده. ما شاء الله. دي كانت السيارة معانا النهاردة يا جماعة إن شاء الله، تويوتا كورولا 2012 وارد الإمارات العربية المتحدة من معرض الحاج وائل العزازي، نازلة إن شاء الله على ميت غمر الدقهلية. تم التعاقد عليها من خلال صفحة ميت غمر جروب لاستيراد السيارات على الفيسبوك. إن شاء الله تعالى مستنيينكم إن شاء الله في تعليقاتكم ورأيكم في السيارة، واللي مش متابعنا إن شاء الله على ميت غمر جروب لاستيراد السيارات يقدر يتابعنا إن شاء الله ويختار من العروض اللي موجودة على الصفحة. توصل لصاحبها على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.